تعال حموده. خذ الطيار عشان يجي. تعال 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 تعال. ابا اوعى. ايوه ضرب الولد راسه بال. هات ايدك يا حموده، هات، يلا يلا. اوبا. ايوه. لا لا لا. ايوه تعال حمودي تعال. ايوه ايوه. طلع. لا الهواء قوي. روح روح، هاي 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 هاي. خلص بس نفوت الشواء. اقول لكم بدي افجرها. هاي هيك تنحط، شفت؟ هيك تنحط، مش زي ما حطيت له اياها قبل شوي. قول له، احكي له طيرها، يلا احكي لبابا طيرها. شغل. ما هو مش عارف يتحكم باتجاهها. بت بت بت. طلع بابا مهبله. الشحن ضعيف يا حطه بالله جالس على الارض. يلي ونلحق ورا الطيارة، طيروها بس يا بابا. يا بابا. بابا تعال، يلا تعال تعال هون، تعال. شحن. روح جيب الثانية يا زلمة، حطها على الشاحن. حمودة طقع بوسه. والله انا خايف. اسهل هاي.